السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صباحكم زي الفل والهنا والرزق يا رب العالمين. يوم جديد وفيديو جديد. بصوا الجو عامل ازاي، الجو حلو بس مفيش شمس. الجو جميل، بصوا منور كده ومزهزه بس مفيش شمس. صباحكم زي الفل والهنا والرزق يا رب. النهارده مفيش غير شلنا بس اللي تحتيه، رمينا له تراب بس لسه ما سويناش ولا كنسنا. بنكنس شلنا اللي تحتيه بس، حاطين له بطاطس. مدينا له علفه كل منها وركنا العلف على جنب ورحنا مديله في المخوه البطاطس اهو بياكل فيها. هو واقف بس عشان انا بصور، ملناش اي حاجه. موضوع سهل جدا جدا جدا، مفيش حاجه صعبه. بعد ما هياكل البطاطس دي هنديله برسيم، راجل جاب البرسيم هنرموه بعد ما ياكل حبه البطاطس عشان بطنه تتملي كده ويشبع. انا عايزاكم بصوا ولا تستسلموا ولا تستصعبوا اي حاجه. مفيش حاجه صعبه، مفيش اي حاجه صعبه خالص، ولا تستسلموش. يعني لو هتعملوا الحاجه بانتاج 1%، لا تستصعبوها، ما تستصعبوش حاجه خالص. الموضوع سهل جدا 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 فوق ما تتخيل. والله انا مبسوطه جدا ان انا جبته. يعني بصوا، يعني اللي كان عندي ندمانه ان انا ما جبتوش من زمان، ان انا ما جبتش من زمان، ما خدتش الخطوه دي من زمان يعني. والحمد لله، الخيره فيما اختارها الله. وكل يعني ندمي بس ان انا ما جبتوش من زمان. والحمد لله برضه، الحمد لله. يعني انا يعني كل ما اقول لهم نجيب عجل يقولوا لي لا السطح ومش هينفع فوق والنظافه والزباله وتعب. لا والله الموضوع زي الفل اهو قدامكم وسهل جدا وما فيهوش اي مشكله. انا مش عايزاكم تستسلموا، حتى لو هتعملوا الحاجه ب1% انتاج بلاش تستسلموا. الاستسلام ده صعب صعب اوي وبيجيب وراه الندم. وطالما الواحد فكر في حاجه ونفسه يعملها ما ترجعش عنها. حتى لو ما فيش انتاج او ما فيش مش شايف لمجهودك اي حاجه، ما ترجعش عنها. والله والله عن تجربة، هيجي يوم وهتوصل للي انت عايزاه او اللي انت عايزه. والله هيجي يوم وهتوصل للي انت عايزه او اللي انت عايزاه. السنة اللي فاتت انا بقول لكم كده ليه؟ عن مواقف حصلت معايا فعلا، والله العظيم حصلت معايا. السنة اللي فاتت يعني احنا زي ما قلت لكم قبل كده ان احنا بنذبح خرفان. السنة اللي فاتت والله العظيم طلع مني كلام كده من غير اي حاجة، يعني من غير مقدمات. فجيت يوم العيد وحلفت لهم ان احنا السنه اللي جايه نذبح عجل. والله والله ما كان يعني حد موافق خالص ان احنا نجيب، بس مش عارفه احساس اداني كده. وفضلت اجتهد يعني وافكر لحد اما خليتهم اقتنعوا ان احنا نجيب، يعني جوزي يعني واخواته كده. ف والموضوع طلع حلو، يعني هم قالوا يا ريتنا كمان جبنا من زمان. يعني عشان كده بقولك ما تيأسيش من اللي انت عايزاه او ما تيأس. وبناء على كده حاجات كتير يعني حصلت معايا شخصيا، حتى كذا موقف. حتى جه موقف تاني ورا العجل لما عملت القناة دي. بيقولوا لي انت اللي بتعمليه ده، انت هتفضلي تزيدي بالمشترك والكام دقيقة والمش عارفة ايه. ده الموضوع صعب، 4000 ساعة و1000 مشترك كتير. لا ما يئستش، يعني شجعني اكتر. وطلعت النهارده يعني فتحت الفيديو النهارده بس عشان اقول لكم ما تستسلموش، لان الاستسلام ده حاجه صعبه، حاجه صعبه بجد. انا ما بحبش الحاجه اللي فيها استسلام خالص. مهما كان ما تستسلمش. انا مش عارفه انا بقول لكم ايه، بس ممكن كلامي مش اي حد يفهمه. بس ده طالع من قلبي وده اللي انا عايزه اقوله.
عشان هو طالع من قلبي، فاكيد هيوصل له. فمش عارفه بصراحه، فما تستسلموش. حتى لو نفسك سيبنا من تربيه العجله او تربي اي حاجه، انت لو عايزه اي حاجه وعارفه نفسك صعبه انك توصلي لها، لا ما تصعبش على نفسك، قولي ان شاء الله هوصل لها. لا هوصل باذن الله، هوصل. ان شاء الله هعمل كذا. والله هتلاقي نفسك عملتي اي حاجه انت عايزاها وبسهوله جدا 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 جدا. انت لو معاكي، مش عارفه، عايزه ابسط لكم الموضوع. لو معاكي حبه مواعين في الحوض مليان مواعين، وعايزه تخشي تغسلي المواعين، بتقولي يا كل دي مواعين، ده كتير، ده صعب. والله هتغسلها وانت تعبانه ويبقى الموضوع عليك صعب. لكن ده انا هخش اغسل حبه المواعين في ثانيه واطلع، ده انا هخش اخلصهم على طول، ده مش هياخدوا معايا وقت، ده مش عارفه، والله يخلصوا بسرعه وهيبقوا بحب ومش هتحسي بغسلهم. يعني مش عايزاك تستسلمي، مش عارفه اوصلها لك ازاي. بس لا بلاش استسلام، بلاش نصعب على نفسنا الامور. لو نفسنا في اي حاجه، اي حد نفسه في اي حاجه شجعه يعملها وما يستسلمش، حتى لو ما فيش انتاج. والله والله ربنا، بصوا يعني مش عارفه اقول لكم ربنا هيعمل ايه. بس انا عندي امل كبير في ربنا يعني فظيع، وعايزاكم تعملوا الحاجه بحب، عايزاكم تعملوا حاجه وانتوا بتحبوها كده، يعني مش تعملوها عشان غرض، اعملوا الحاجه بس ان انتوا بتحبوها. يعني دي هتفرق كتير قوي. يعني بس احساس انك عامل الحاجه اللي انت بتحبها، يعني مش عايزه اقول لكم، يعني انا عايزه اوصل لكم واعبر عن اللي انا فيه، او اللي عايزه اقوله لكم، مش عارفه. بس لا ما تستسلموش، ولا يضيع الله اجر من احسن عملا طبعا. رمينا البرسيم اهو بعد ما كل علف وبطاطس، رمينا البرسيم. وانا فاتحه الكاميرا النهارده عشان اقول لكم ما تستسلموش يا جماعه. حتى لو ما فيش اي حاجه دلوقتي، اللي نتيجه اللي انتوا بتعملوها، والله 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 هيجي يوم وربنا هيفاجئكم. وما ادراكم بفاجئة ربنا، يعني ربنا ده يعني بصوا كريم وعظيم، يعني مش عايزه اقول لكم. ويا ريت تعملوا الحاجه بحب، الحاجه اللي بتتعمل بحب دي بيبقى لها طعم جميل جميل قوي، واحساس تاني طبعا، والله احساس تاني. يعني لو حد جرب حاجه مش حاببها وحبها وبيعملها، والله يحس احساس تاني جميل قوي، جميل بصراحه. بترمي فين؟ ما انت لو جيتي كده الكاميرا مش هتجيبك. طب ينعشكم ويرمون تحتيه اهو. اللي انا بقول عليه ده، اللي انا بقول اعمل الحاجه بحب. انت لو حابه انك ترمي انت لو حابه انك ترمي لا الاكل، ما كنتش عملت اللي انت عملتيه ده ورمتهم تحتي. شكرا اي حد اشترك في قناتي. يعني مش عارفه انا سعيده، انتوا مش عارفين انتوا انا سعيده قد ايه بال 78 مشترك اللي عندي. يعني بصوا كل واحد بيزيد على القناه بيديني طاقه ايجابيه قد ايه. وهو ده برضو اللي انا بقول لكم عليه، حاجات من ضمن الحاجات. فشكرا بجد. واي حد شاف فيديوهاتي وعجبته واشترك فيها، شكرا. وما تنسونوش في اشتراك حلو كده منكم ولايك، يا ريت، يعني يا ريت يا ريت. شكرا جدا والسلام عليكم.